هربت من البلاد، جيت للغربة، هربت من الميزيرية، من الظلم، من الحقرة، من بزاف صوالح، وجيت للغربة خويا. وكي جيت للغربة تلاقيت بواحد العباد وجههم ابيض وقلبهم كحل، يا لطيف قطران، ما يبغولكش الخير، يبغولك المرض، يبغولك تسواس، ما يبغولكش كاع حاجة تاع تفرحك. سبحان الله وبحمده. رانا عايشين مع واحد الناس هنا في الغربة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أقسم بالله لا الضحكة صفرة يضحكها لك، غير الدور يعطيك للظهر، غير الدور يفدكك. سبحان الله. ما بغيتوش تسقدوا علاه كيما هكا؟ علاه؟ وين نروحوا؟ حنبو قولوا لنا وين نروحوا. هربنا منكم من البلاد، طحنا في ناس هنا pire على تاع البلاد. يا لطيف الوقت اللي رانا عايشينه. خلونا خويا، خطونا خويا، خلونا نعيشوا. حنا ماناش باغيين نديرونجوكم ولا نجوكم في الطريق ولا، حنا غير خطونا وخلونا نعيشوا tranquille و ça y est، parce que vraiment مرضتونا خويا. اقسم بالله كون نعطيكم عيشتنا تعيشوها غير نهار، اقسم بالله لا تكرهوا حياتكم. كي درتونا والله العالي العظيم لا فتتونا صاحبي، ما طلقتونا بعينيكم، ما طلقتونا بفمكم، ما طلقتونا بكل شيء صاحبي. قاعدين تلبوا فينا. يا خطونا صاحبي، خلونا نعيشوا ونعيشوا tranquille. والله العالي العظيم ما راني جابت في القنت تاع العالم ونتفرج، مانيش باغي ندخل روحي في سوقكم ومانيش باغي نعمر راسي بيكم. وهذا الفيديو كاين بزاف اللي ما غاديش يبغوه. السلام عليكم اخي العزيز.